الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. هنيئا للأتقياء الأخفياء الذين يتلمسون أحوال الفقراء والمساكين والمحتاجين والأرامل. هنيئا والله لهؤلاء الذين يدخلون السرور عليهم، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس، وأحب الأعمال إلى الله سرور تدخلها على مسلم فتطرد عنه جوعا أو تقضي عنه دينا أو تفرج عنه كربة. هنيئا لمن يسعى لإسعاد الأرملة والمسكين. يقول عليه الصلاة والسلام: الساعي على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله، وكالصائم الذي لا يفطر، وكالقائم الذي لا يفطر. دخل رجل على أهل السوق في الشام قديما فقال: أيها الناس دلوني على صفوان بن سليم، أين داره؟ أين بيته؟ أين منزله؟ قالوا: ما تريد من هذا الرجل العابد الناسك؟ قال: أتاني البارحة في المنام فقال: بشر صفوان بأنه من أهل الجنة. قالوا: هنيئا له، هذا بيته. فدخل عليه وبشره البشارة، فبكى صفوان رحمه الله، وبقي عدة ليالي وأيام يبكي على هذه البشارة، يصلي ويرجع يبكي عليها. ثم اختلط بالناس في السوق، قالوا: يا صفوان رحمك الله، ما خبرك خبر ذلك الرجل الذي جاءك؟ قال: ذلك الرجل أتاني فبشرني بأنه أتاه آت، فقال: بشر صفوان بأنه من أهل الجنة. قالوا: هنيئا لك. بماذا رحمك الله؟ قال: بكساء. خرجت ذات يوم فوجدت رجلا يرتجف من البرد، فأعطيته كساء إلى كسائه، وذهبت فرآني بهذا العمل أصبحت من أهل الجنة. ربما بعضكم تصدق على أرملة، على مسكين، وقد كتب من أهل الجنة وهو لا زال معنا على ظهر هذه الأرض. ربما بعضكم فرج على فقير أو على مسكين وتلاحقه الدعوات بالبركات وبالرزق وصلاح الأبناء والبنات، وقد كتب أيضا كذلك من أهل الجنة. أسأل الله أن يجعلنا وإياكم من الأتقياء الأخفياء. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب العبد الغني التقي الخفي. والله أعلم. صلى الله على سيدنا محمد.